حياكم الله مشاهدينا مستمعينا الأعزاء. بعد هذا الفاصل تتمتع دولة قطر بفرصة فريدة تؤهلها لتكون في طليعة مجال الطب الدقيق، ويعزي ذلك بشكل كبير إلى التجانس النسبي لجينات السكان. وبالتوازي مع ذلك عملت الجهات الصحية في قطر على تحقيق أقصى استفادة من الطب الدقيق في كافة القطاعات الطبية، خاصة في مواجهة جائحة كورونا، حيث واكبت هذه الجهات التطورات الملحوظة في علم الطب الدقيق ومدى فاعليته في ظل الجائحة وتفشي متحورات جديدة للفيروس. للحديث عن هذا الموضوع يشرفنا استضافة الدكتور فارس العجة، أستاذ مشارك بمعهد قطر لبحوث الطب الحيوي في جامعة حمد بن خليفة. حياك الله دكتور، سعداء بتواجدك معنا في برنامج المسافة الاجتماعية. الطب الدقيق هو للوقاية نوعا ما أو اكتشاف الأمراض المستقبلية يمكن بناء على جينات الأشخاص، فلو نتحدث عن هذا الجانب. صحيح. والطب الدقيق له أكثر من تطبيق، منها الوقاية من خلال المعلومات الجينية، يتعرف على المرض قبل الإصابة فيه للوقاية. والجزء الثاني حتى المصابين بالأمراض، التعرف على العلاجات ومدى التجاوب مع العلاج بوقت مبكر واختيار العلاج الصحيح. هذا هو الهدف من الطب الدقيق. تعريفه عبارة عنه تطبيق المسح الجزيئي، سواء الجينات والبروتينات والمراسلات الجينية اللي بتوصل للبروتينات. يعتمد على الجينوم. الجينوم وفوق الجينوم، يعني احنا الخلية أنا بتتكون من الجينوم، هي فيها الشفرة، بعدين بتوصل منها المراسلات الجينية لتصنيع البروتينات، وكلها كمنظومة كاملة هي بتعطي العمل لكل خلية. فهو تخطيط جزيئي كامل شامل. اتطور الطب الحديث، الطب الدقيق حديثا، لأنه التكنولوجيا تطورت، صارت تسمحنا تعمل مسح جزيئي بشكل شامل. أنت قلت الطب الحديث وبعدين رجعت قلت الطب الدقيق هو حديث. يعني هناك فرق، اسمحوا لي يا عبد الرحمن، هناك فرق بين الطب الحديث والطب الدقيق. هلا، والطب الحديث بيعتمد على البرهان. نعم. والتجربة. بس التجارب مثلا اغلب الادويه اللي تطورت صار عليها تجارب سريريه، تعرفنا انه هذا افضل دواء. المشكله اللي بتصير انه انت عندك اشخاص بتجاوبوا مع الدواء واشخاص لا، مع انه بالظاهر للطبيب هو واضح انه عندهم نفس الصفات كالسن والوزن ومعلومات اخرى. هون فائده الطب الدقيق، صار يسمح بمعرفه معلومات اكبر واغمق، عشان يصير واحد يتعرف ليه في ناس بتجاوب مع العلاج او لا، وليه في ناس بصيبهم سكري او لا، او بصيبهم سرطان او لا. فهو التعمق اكثر بالكم المعلومات المتوفره لكل شخص للتنبؤ بالامراض مدى 5 سنين 10 سنين 20 سنه، او للتنبؤ بالعلاجات الافضل لكل شخص بعينه. يعني مش تيجي مجموعه 100 شخص وكلهم بتعالجوا نفس العلاج وممكن 80 يجاوبوا 20 لا، فاحنا نعرف ال 20 ليه ما جاوب وشو العلاج الصحيح لهم. ممتاز. طيب دكتور فارس، يعني لما أقول معهد قطر لبحوث الطب الحيوي، هل هناك يعني مثلا الدول الغنية مثل قطر، يعني على مصاف الدول، سواء أعلى نسبة دخل فرد بالعالم، سواء كتصدير الغاز مثلا أو التجارة على مستوى العالم، يعني هل هناك شراكات أنتجت طفرة في مستوى البحث في قطر حتى ينتج عندنا مثلا طلبة، دكاترة، نتائج، دراسات، أوراق بحثية إلى آخره؟ أكيد. أنا مش لأنه متواجد بقطر، بس ما شاء الله الدولة في بنية تحتية كاملة تأسست على مدى 10 سنين، تأسس فيها كل المستلزمات لبناء الطب الدقيق، بداية معهد قطر لبحوث الطب الحيوي، إنه هاي في الدراسات الطبية بتصير، وبالتعاون مع مثلا مستشفى سدرة، وكمان فوقيها صار في بنى إشراف وزارة الصحة. صحيح، كله بإشراف. حنوصل لموضوع مستشفى حمد ووزارة الصحة بالنقطة الثانية. وكمان إنشاء قطر بنك قطر الحيوي، البايو بانك، لأن العينات موجودة هناك. نعم. ومشروع جينوم قطر. جينوم قطر مشروع ضخم. فهذا كله موجود بطريقة إنه كل الأسس اللازمة لتأسيس الطب الدقيق الموجدت. وقبل الجائحة تم تأسيس تحت مؤسسة قطر، تم تأسيس معهد جديد اسمه معهد قطر للطب الدقيق. هذا المعهد هدفه أنه يحتوي كل المؤسسات والمعاهد ضمن مؤسسة قطر، عشان يركز البحوث، يصير في تطبيق سريري لعلم الطب الدقيق.
هلا من ناحيه الرعايه الصحيه مؤسسه حمد مثلا بيطبقوا اختبارات الطب الدقيق بمجال السرطان حاليا. في اختبارات جديده عم تطلع على مستوى العالم، عم بتصير شراكات بطرق مختلفه، واحنا كباحثين مثلا انا بمجموعتي البحثيه ان نتعاون مع مؤسسه حمد ومع باحث ثاني اسمه الدكتوره مريم المفتاح بنفس القسم. عم نحاول نجرب اختبارات جديده ونجربها بالتجربه العربيه او القطريه. التجربة على إيش؟ أنسجة السرطان، معرفة مدى تجاوبهم للعلاجات والعلاجات الصحيحة للمرضى اللي موجودين بقطر. من ناحية شركات، في شركات كثير صعب ذكرها، يعني شركات مع شركة لكن أنا أقصد عشان ما الموضوع مثل ما قلت أنت يعني هو واسع جدا جدا. أنا يهمني المحصلة، النتائج. صحيح. هل هناك نتائج أكيد من هذه الشراكات، من هذه المباني، من هذا الدعم؟ أكيد. أبرز هذه. طيب أنا بس عشان المشاهد صحيح. لا سؤال ضروري مهم جدا، بس في نقطة لازم أثيرها قبل. التجربة في الوطن العربي، وأنا برأيي قطر رائدة في هذه التجربة، عمرها بدنا نحكي من 5 سنين ل10 سنين. المعاهد بالعالم اللي وصلت لتطبيق سريري وتجاري استلزمهم 10 15 سنة ل 20 سنة. بس ما شاء الله في تطبيقات وصلت، مثلا في تطبيقات صارت مستشفى حمد. هلا في مشروع احنا بالمعهد قطر لبحوث الطب الحيوي بالتعاون مع مستشفى حمد ومركز الأمراض الانتقالية بمجال الكوفيد 19. عملنا مسح بروتيني ضمن برنامج متكامل بمعهد قطر للطب الحيوي، مسح بروتيني لعينات دم من مصابين كورونا، سواء كانوا عندهم أعراض طفيفة أو لا أعراض عندهم، أو الناس اللي دخلوا الغرفة. واللي وصلتوا فيه 100,000 عينة؟ لا، هذا بحث ثاني. هذا البحث هدفه بعد الإصابة التعرف خلال يوم إلى 3 أيام من الإصابة بالفيروس احتمالية الشخص يوصل العناية المركزة ويلزم العناية المركزة أو الوفاة من الكوفيد على مدى 28 يوم أو أكثر. فتعرفنا على خريطة بروتينية معينة، فحص دم. تمت مراجعة المقالة، احنا ننشرها إن شاء الله بمجلة عالمية مرموقة اسمها نيتشر كوميونيكيشنز. خلصنا المراجعة، إن شاء الله تنقبل آخر الشهر أو بداية السنة الجديدة. تنقبل من قبل من؟ مجلة عالمية. مراجعين قاموا بمراجعتها وطلبوا منا تعديلات معينة وتم خلصنا التعديلات. هلا طيب بس التطبيق عشان المشاهد، قبول المجلة لمثل هذه الورقة والبحث ايش يعني؟ يعني ايش يعني لي أنا؟ هذا نوع من يعني قبولها بيجي بعد مراجعة خبراء بالمجال، والقبول حسب يعني المجلة لها معايير وناس طبعاً مراقبين ومحللين بالضبط. ولازم يكون الدراسة متكاملة. مثلا احنا الدراسة عملناها من عينات قطرية، والتأكد من نجاح البصمة البروتينية اللي لقيناها بالدم جربنا على مجموعة مرضى بدراسة أمريكية مستقلة، وتأكدنا إنه إحنا التنبؤ تبعنا صحيح بنسبة. إحنا وصلنا لنسبة 98% بدقة التنبؤ إذا كان المصاب حيدخل العناية المركزة أو لا سمح الله يتوفى من مرض الكوفيد 19. بناء على البحث تم تسجيل براءة اختراع بمؤسسة قطر بمكتب براءة الاختراعات، واخذنا دعم من مؤسسة قطر كمان لنكمل التطوير ليوصل يصير اختبار سريري يقدر يتعامل فيه من ناحية التعرف على المصابين اللي ممكن يتطور عندهم المرض. الجزء الثاني المهم كمان من نفس التخطيط البروتيني على مدى باستخدام أساليب الطب الدقيق، وصلنا نتعرف على علاجات جديدة تمشي مع التشخيص المبكر. يعني التشخيص المبكر لازم يبلشوا علاج مبكر عشان تتفادى تضاعفات المرض والوفاة لا سمح الله. جميل. طيب دكتور، هل تتواجد البنية التحتية اللازمة للطب الدقيق في دولة قطر؟ الإجابة نعم. من ناحية التقنيات زي ما ذكرت، في معهد قطر لبحوث الطب الحيوي جامعة حمد بن خليفة تأسست مجال دراسات عليا مخصص للطب الدقيق، ومستشفى سدرة والبحث في سدرة أيضا بيطبق الطب الحديث وتطويره. وزي ما قلت قطر جينوم وقطر بايو بانك هدفهم هو تطوير الطب الدقيق من ناحية تشخيص الأمراض بشكل مبكر. اللي عم بيصير هلا الجديد تحت معهد قطر للطب الدقيق هو تركيز على الأمراض. يعني احنا بدنا نفهم الناس الأصحاء مين اللي ممكن يصيبوا إصابات سكري مثلا، عشان يصير في الوقاية أبكر وتوعية ومراقبة أكثر. الجزء الثاني هلا هو الجديد اللي هو تطبيق الطب الدقيق في المصابين بأمراض مختلفة
لمعرفة العلاج الصح، عشان أولا حماية المريض، ثانيا تكلفة الرعاية الصحية. يعني أعطيك مثال بالسرطان أو تكلفة المرض. الرعاية الصحية. أكيد هذه شغلة مهمة، يعني مثلا مريض السرطان لا سمح الله أخذ العلاج الخاطئ، أو على المعلومات الطبية هو العلاج الصحيح، بس كم المعلومات نعرف الطب الدقيق احنا ممكن نتنبأ انه هذا العلاج مش حيكون ناجح مع هذا الشخص. هلا لما ياخذ العلاج المعتاد حيرجع للمستشفى للعلاج الثاني لانه رجع السرطان او ما جاوب يعني بيغير العلاج لعلاج اخر. بالضبط، فهذا تكلفة على الرعاية الصحية صحيح. وتكلفة بحياة الشخص نفسه، لانه صحيح. افضل شيء بالسرطان مثلا العلاج من اول، ونفس الشيء الكوفيد 19. العلاج الصحيح من البداية والتخطيط المستقبلي لاسلوب العلاج والادوية مهم جدا، وهذا هو بالضبط مجال الطب الدقيق. طيب يعني دكتور، هل تم تطبيق مثل هذه البحوث أو هذه النتائج؟ يعني هناك ناس في الخارج يتم استخدام مثلا معهم الكيماوي بطريقة معينة، بعد فترة يقول لك والله ما نفع الكيماوي، نغير له نوع ثاني، وهم وصلوا إلى مرحلة من الطب متقدمة جدا. أين الطب الدقيق في هذه الحالة؟ مثلا التنبؤ بالكيماوي صار فيه هلا اختبارات تتنبأ اصلا هل يحتاج المريض الكيماوي او لا، وهذا الموضوع بيطبق بمستشفى احمد لمرضى سرطان الثدي، يطبق حاليا. الجزء الثاني مدى استجابه المريض فقط سرطان الثدي، لانه هو الاختبار هذا اللي تطور وصار عليه اختبارات سريريه كافيه، وفي بالاختبارات لسرطان الامعاء والقولون، في اكثر من اختبار بوصل. في تطبيقات مثلا العوائل اللي ممكن فيها وراثة سرطان الثدي والقولون وأمراض وسرطانات أخرى، في الفحص المبكر لباقي أفراد العائلة يعرفوا إذا عندهم طفرات جينية هم أكثر عرضة للسرطان. هذا يطبق بمستشفى أحمد حاليا. من ناحية الكيماوي في هلا اختبارات بتحدد نوع الكيماوي اللي لازم يستخدمه، والأهم العلاج المناعي اللي هو هلا صار يعني النوع الرابع من علاجات السرطان. يعني الطب الدقيق هو يساعدك في عملية اختيار العلاج المناسب بالضبط لكل مريض، سواء كان في السرطان في جميع فئاته أنواع. لعدم تكلفة الشخص أو حتى الدولة بعلاج غير مناسب أو غير مجدي أساسا صحيح. على جسم الإنسان. ونفس الطب الدقيق يطبق بالسكري ويطبق بالكوفيد 19، فهو جزء علم واسع. اللي بيسمح يكون هذا العلم واسع وتطبيقه بالطب واسع هو فكرة انه التخطيط الجزيئي هو متعلق بكل مرض. حتى مثلا في ناس عندهم امراض القلب، مثلا قطر الجينوم صار عندهم معلومات عن خرائط جينية، الناس الموجودين اللي عندهم هاي الخرائط الجينية اكثر عرضة للاصابة بامراض القلب، فبنصحوهم بالرياضة بوقت مبكر. بس اللي اقصد دكتور الى الان ما تم تطبيقه بشكل كامل يعني. لا، الطب الدقيق كمنظومة كاملة ما تم تطبيقها، وبصراحة هون هي في فرصة قطر كدولة بتطبيقه، لأنه في عندك مشكلة بالسيستم الغربي، المستشفيات متنوعة، إدارات مختلفة، وما عندك رعاية صحية مركزية. لتطبيق الطب الدقيق يمشي بشكل مضبوط بدك مركزية في تقديم الرعاية الصحية وتقديم الاختبارات. فهي فرصة أكثر، يعني اختبار الطب الدقيق منظومة صحية كاملة. الأنظمة العربية أضبط شيء، خصوصا الخليجية لوفرة المال بإذن الله. طيب دام الله. دكتور، يمكن في بداية الجائحة انتشر أن والله اللي فصيلة دمه أو زايد هذا يصاب أكثر، اللي فصيلة دمه أو سالب هذا أيضا غير معرض للإصابة بشكل صحيح سريع. طيب هل هذه البحوث والدراسات في الطب الدقيق وصلت إلى صحة هذه المعلومات أم صحيح. لا؟ صحيح. وصلت حتى في شكل أعمق. ممتاز. في وجود تغيرات جينية موروثة لأشخاص معين هم أكثر عرضة للإصابة بالفيروس، والأهم في ناس أكثر عرضة للإصابة بمضاعفات الفيروس. لا، هل في فصيلة دم معينة؟ صحيح، في فصيلة دم، أنا مش ذاكر الفصيلة بالضبط أكون صادق، بس في فصائل دم سببها تركيبات البروتينات على خلايا الدم تسمح لهيك أكثر. أنا الحمد لله سالم ما يعرف فصيلة دمي، ولا كان بيحط فصيلة دمي أول مثال. صح. الله، أنا والله ما بعرف فصيلة دم اي بي بوزيتيف أظن. صحيح، بس في فصائل مختلفة، في مثلا غير الموضوع كبر السن، اللي عندهم السكري عرضة أكثر، في خصائص داخلية جينية وخلوية. لا، هو معروف اللي مع المرض، اللي مع أمراض مزمنة معرض للإصابة، السكري، الضغط، الأمراض الأخرى. لكن بس حتى المصابين بالسكري ما فيك تحكي 100% منهم بيدخلوا العناية المركزة. طيب بما أنك يعني أبو ثامر فتح هذا الموضوع زميلي،
انا حدثت معنا حادثه في البيت. حلو. انا كنت مصاب وعندي بنت ساكنه بالدور الارضي وانا استخدم الدور العلوي وما قربت البنت هذه ولا شافتني، كنت بعيد عنها وهي ساكنه باخر البيت. ما حد انصاب بالبيت الا هي وشخص واحد من افراد الاسره كان معي فوق، والبيت كامل ما اصيب. فهل تم بحث مثلا بعض الناس مثلا يمكن سمعت تكون الخادمه مثلا مصابه البيت كله ما يصاب واحد، فهل تم بحث مثل هذه دكتور فارس مثلا؟ ليش مثلا افراد عائله واحد يصاب واحد ياخذ المريض المستشفى ويقعد معه وهو ما ينصاب ايضا، يكون مرافق؟ في عوامل هي فيزيائيه من ناحيه هل صار في انتقال للرذاذ او الفيروس نفسه انتقاله، فبيختلف حسب الظروف والتلامس، المسافه الاجتماعيه مهمه. الشغله الثانيه هي اللي كنت بحكيها هلا، في ناس عندهم عرضه اكثر للاصابه، سواء مثلا واحد عصب زياده عن اللزوم. العصبيه بتسبب هبوط جهاز المناعه. عجيب. طبعا والله معلومه جديده. لا، العصبيه والقلق بنزل جهاز المناعه، فممكن بهاي القلق ينزل كل شيء مش بس والله صحيح. صحيح. ففي عوامل يعني يوميه بنعيشها، جهاز المناعه بنزل مثلا، قله الفيتامينات ممكن ينزل شهر مثلا، فبكون هذا الشخص معرض من ناحيه مناعيه، جهاز المناعه عنده ثابت بدرجه ممكن 10 فيروسات يدخلوا له يسبب له المرض. نعم. في شخص اخر مناعته قويه ممكن نفس الرقم من الفيروسات تدخل له ما تسبب المرض، يعني الجسم يحارب الفيروس قبل ما يسبب مرض. نعم. طيب دكتور، في موضوع جدا مهم يعني ودي اركز عليه شوي، تطوير الطب الدقيق اللي ممكن يتم اختيار العلاج المناسب للمريض بالسرطان، والسرطان هو من الامراض يعني المعضليه تعتبر في عالم الطب. فانت اذا وصلت للعلاج الصحيح للمصاب فممكن انت تصل الى فتره علاجه، يعني ممكن تصل الى هدف علاج هذا الشخص لاختيار الطريقه المناسبه لعلاجه. فاتوقع الطب الدقيق حاليا هو يعتبر من اهم الامور اللي ممكن نحن نحتاجها في الفتره القادمه للوصول الى مرحله علاج السرطان ولله الحمد في دوله قطر. صحيح هذا الكلام سليم 100%، لانه الطب تطور مع تطور الطب الدقيق خصوصا. صارت العلاجات زي ما قلت، الطب الحديث بشكل عام هو مبني على الادله. نعم. نوع الادله اللي كانت متواجده قبل تطور الطب الحديث بدنا نحكي مستوى معين. مع الطب الحديث لما صار في تخطيط جزيئي كامل احنا طلعنا بالمستوى لمستوى اعلى. حتى بجائحه كورونا في نقطه مهمه جدا، احنا لو ما عندنا تخطيط جينومي ما كان فهمنا متحور الفا ولا بيتا ولا ما هو التخطيط الجيني للفيروس، صرنا نعرف انه تحور جينيا صار شيء ثاني، كانوا قلنا عفريت الاول والعفريت الثاني، ما كناش فاهمين شغله. صحيح. نعم جميل. طيب دكتور، يعني بما انك تطرقت للفيروس والمتحورات، اين وصل الطب الدقيق في بحوثه من ناحيه فيروس كورونا في الاونه الاخيره؟ في اكثر من مجال للتطبيق، بس اذكر ثلاثه. الاهم الاول زي ما قلت قبل شوي، تخطيط جينوم الفيروس نفسه لنعرف المتحور، انواع المتحورات والتحور وين بيصير بالضبط. هذا له فائدتين. الاول الاجراءات الاحترازيه، سواء الحجر، منع السفر لدول عم ينتشر فيها متحور بتخطيط جيني معين. والشغله الثانيه هي تطوير اللقاحات، يعني اذا وصل التحور لدرجه اختلف الفيروس المتحور اختلاف كبير عن الفيروس اللي طور له اللقاح، حيلزم لقاح جديد. وصار عندنا فكره كامله كيف شكل اللقاح الجديد، لانه يكون هو مهدف بدقه. هذا وين، في قطر ولا خارج قطر؟ تطوير اللقاحات خارج قطر. نعم. بس التعرف على تسلسل المتحورات الموجوده موجود بقطر. الرائدين بهذا المجال جامعه قطر وسدرا وويل كورنيل بقطر. حلو. هذا التطبيق الاول. التطبيق الثاني زي ما ذكرنا، عرضه الاشخاص سواء من الدم او وراثيا او اي طفرات موجوده متوارثه بالعائله بيكونوا اكثر عرضه للاصابه بالفيروس نفسه، والاهم اكثر عرضه لتطور الاصابه من الفيروس لمرض كوفيد 19 ويوصل الى انعاش. اللي عندهم مشاكل وراثيه؟ فينا مش مشاكل وراثيه، في طفرات، يعني احنا كلنا مختلفين عن بعض. أكيد. من ناحيه الطفرات، حتى هي طفرات لا تسبب الامراض بالعاده، بس ممكن طفره عندك جهاز المناعه اضعف من عوائل مختلفه اخرى. عندك عرضه مثلا. طيب ما يتم اختارهم دكتور في الحاله هذه
ان انتم اكثر عرضه للاصابه بالفيروس، لاخذ الاحتياط والاجراءات الاحترازيه. الطب الدقيق هلا واقف عند هاي المرحله بالضبط. احنا لانه كم المعلومات اللي توفر من الطب الدقيق، احنا كعلماء واطباء وباحثين كمبيوتر ساينس اللي بيفهموا بالكمبيوتر والتحليل، لانه نحكي مثلا تخطيط الجينوم تبع الانسان كجيجا بايت، مثلا نحكي على الكمبيوتر تيرا بايت، بدك حدا يفهمه كمان. فاحنا هلا واصلين عم نحاول نطلع النتائج الاوضح للتنبؤ بالامراض، وبعدين البرهنه على الادله، مثلا زي ما قلت فحص الدم برهنه بخلال احنا اكتشفناه بمجموعه من المرضى، نطبقه على مجموعه مرضى اخرين تاكد منه. الاخبار للناس بوقت مبكر عم بيصير بحالات معروف بدقه 100% انه صحيح. العوائل اللي عندها طفره جينيه واحد عندهم عرضه الاصابه بسرطان الثدي مثلا 90%، 50%. هذا يطبق حاليا، بس التطبيق الكامل للطب الدقيق لسه يحتاج 5 سنين 10 سنين، مش بس بالدول العربيه حتى بالعالم. 10 سنين بسيطه، 10 سنين بالنسبه لخدمه البشريه بالضبط. بسيط، بس لان ذكر الدكتور في بدايه حديثه هناك بعض الدول لها 15 سنه في الطب الدقيق، الى الان ما وصلوا لهذا المستوى دكتور فارس؟ لا لسه لا. يعني ما في دوله في العالم فيك تحكي انه طبقت الطب الدقيق بشكل عام لكل الامراض. طيب احنا دخلنا في عمق الجينوم ودخلنا في الطفرات الجينيه. فحص ما قبل الزواج، لاحظنا الفتره الاخيره في بعض الامراض في سنوات معينه انتشرت، وقالوا سبت هذه يعني في المجتمع وسائل التواصل الاجتماعي سبب هذا الطفره الجينيه هي زواج الاقارب. صحيح. طيب وين وصلتوا ايضا بالابحاث في هذا الجانب ايضا؟ صحيح. لازم تخدمون هذا الجانب. لا هو مخدوم ما شاء الله الحمد لله. الرائدين بهذا المجال في قطر جينوم وسدرة. في برامج بحثيه كامله وتخطيط جيني كامل للطفرات الجينيه المتوارثه، وافضل مثال عليها مثلا هو مش بحث طب الدقيق بس الثلاسيميا. في معروف الطفرات اللي بتسبب مرض الدم. بنفس الشيء هلا صار في دراسات. يعني عفوا دكتور، هل رجعتم ناس مثلا جاكم ناس فحصوا وقلت لهم؟ انا والله مش تخصص الطب يعني، بس اللي بعرفه سمعت يعني مثلا اللي بعرفه مفروض بعرف. مثلا انا اصلي من الاردن زي شخصين عندهم مرض ثلاسيميا حاملين الجينات ممنوع يتجوزوا. فهل صار تطبيق الطب الدقيق بشكل عام انه يمنع الزواج؟ ما عندي فكره. بس المهم على سؤالك، المهم نوصل معرفه الدقه 100% او 90% عشان نحكي للناس هيك شغله. نعم. بس هو تم تطبيقه يعني في عوائل معروف انه زواج الاقارب مرفوض. احنا سعداء جدا بوجودك معنا، وكذلك سعداء بسعة صدرك وعلى ما طرحنا ايضا ووضحنا ايضا لمشاهدنا الكريم، على امل ان شاء الله يكون لنا لقاءات اخرى في برنامج المسافه الاجتماعيه. شكرا. اشكركم على الاستضافه. شكرا. واجب.